توحشتك يا عندير، علاش علاش تتوحش فيا؟ علاش تعنق فيا؟ علاش ترقد وانت تدفن راسك في صدري؟ علاش توحشتك يا عندير؟ علاش تبربش فيا وانت في طرف الدنيا من غادي؟ وانا قلت هاو مشير تحنا، خليني نتنفس ونرجع للقاعة، وقبل ما يروح نكون نسيت مشكو. توحشتك يا عندير، علاش ما توحشيش هي؟ علاش ما تكلمهاش هي عقب الليل وانتي بال عميت في القارة الآسيوية؟ ما هي عشيرتك وحبيبتك وزوجتك المستقبلية؟ مش هي القطوسة المغمضة اللي ربيتها على يديك اللي حشيتهولك وقاتلك عرس بيا؟ توحشتك عندي انا، متوحشتك وعلى مش نتوحشك. انتي شكون مش نتوحشك؟ انتي ليلة، صحيح ولات ليلتين وثلاثة وعشرة، اما مش عشرة. انتي بوسة، بوسة على خدي، على شفتي، على رقبتي، على بزولتي، على صحيح بنينة، أما تقعد فوق الجلدة واللي تحتها بعيد عليك. انتي نيك في الفرش، في الكوجينة، في الدوش، صحيح تزعزع الجواج، يلا الصباح ريحتك تتبدل مع الملحفة والماء يسيقك وتتسرسب في المسكوكة كيف شعري لما تسقط. ما بنك يا ندير، بوسني ما تقوليش توحشتك. عنقني، عريني، وريني، وكيبات الحس نرقد خليني. رد بالك في وسط الخوضة تقولي محلى زكم، ورد بالك تبوسني وانا راقدة، وكيف نعطيك بظهري ما عادش تقاومني وتقولي دور لي باش تغطس فيا.